Aujourd'hui, on va passer au chapitre numéro 3 qui concerne l'enregistrement des immobilisations et des titres et valeurs de placement. Mais, fin de la partie, Inch'Allah, on va voir l'enregistrement des immobilisations. Alors, bien sûr, ماشي هذه أول مرة غنشوفوا les immobilisations. Déjà تعاملنا معهم وديجا درنا لهم les enregistrements. Soit les concepts de base de la comptabilité générale ou là les opérations courantes parfois tu connais des opérations les des immobilisations mais aujourd'hui on va voir les immobilisations en détail غادي نديطايهم bien alors اول حاجه تنقولوا شنو هي immobilisation هذا الشيء ديجا شفناه ماشي مشكل نعاودوه alors les immobilisations comprennent tous les biens et valeurs bien sûr تنقرا هذه الديفينيسيون اللي عاطينها. Les immobilisations comprennent tous les biens et valeurs destinés à rester pour une longue durée dans l'entreprise. Alors, l'ensemble des biens, ou bien les valeurs, ou bien les droits, pardon, اللي غتبقى عندنا واحد المده طويله. هاد المده طويله واضحه بالنسبه لنا في لا كونطابيليتي بيان سور هي انها تديباسي لاني يعني فوق عام. اون فوا بالنسبه لنا حنا في لا كونطابيليتي تديباسي لاني بالنسبه لنا تنعتبروها ا لون تيرم. الوغ لونسوم دي بيان اللي تاخذهم لونتربريز واللي تشريهم اللي غيجلسوا عندها واحد المده اللي هي فايته العام تنعتبروها ايموبيليزاسيون. Alors, هذا هو la différence ما بين les immobilisations et bien sûr les charges. Bien. Alors, les immobilisations concourent donc à la production de biens ou de services pendant plusieurs exercices. يعني تيبقاو عندنا هاد les biens اللي قلنا les biens ou les valeurs ولا les droits اللي تيبقاو عندنا مدة فوق عام. شنو معنى مدة فوق عام؟ يعني تبقى عندنا أكثر من exercice واحد. C'est bien. Alors, il constitue un investissement. L'acquisition de هذه immobilisations تتسمى investissement. إذا لا شريت مثلا باتيمون alors تنعرفوا لي باتيمون شحال يجلسوا راه تيجلسوا مده اللي هي طويله. حنا ما تهمناش مده طويله 50 عام 100 عام 200 عام. alors تهمنا واش تديباسي لاني. اذا لا كنا غناخذوا واحد الباتيمون غتجلس عندنا مده فوق عام بالنسبه لنا راها ايموبيليزاسيون. ولا مثلا ناخذ شي ماتيريال دو ترونسبور سا كلار. الوغ بالنسبه لي غناخذ ماتيريال دو ترونسبور اللي غيجلس عندي واحد 5 سنين ولا 6 سنين ولا 10 سنين. اذا هنا تيديباسي لاني. مي تنقول مثلا 10 سنين يعني 10 ديال لي زيكزارسيس. مي تنقول مثلا 20 عام يعني 20 اكزارسيس. اذا هنا غيجلس عندنا بليزيور اكزارسيس. الوغ لاكيزيسيون ديال داك تيران باردون لاكيزيسيون ديال داك الباتيمون ولا ديال داك الماتيريال دو ترونسبور ولا مثلا شرينا ارض تيران. الوغ لاكيزيسيون ديالهم تتسمى انفستيسمون يعني درنا واحد الاستثمار اللي بيان سور اون دي ان انفستيسمون. بيان الوغ هكذا تنعرفوا لا ديفيرونس ما بين لي شارج سا كلار و لي ايموبيليزاسيون. وديما لي ايموبيليزاسيون تنتعاملوا معاهم تعامل خاص ولي كونط اللي تنستعملوا معاهم تيكونوا دي كونط اللي هما خاصين بلي ايموبيليزاسيون تيكونوا بيان سور ماشي بحال لي شارج. بيان الوغ هنا بالنسبه لنا في لي ايموبيليزاسيون selon le plan comptable تتقسموا 4 ديال الانواع. لي زيموبيليزاسيون عندنا 4 ديال الانواع ديال لي زيموبيليزاسيون. il y a les immobilisations en non valeur, il y a les immobilisations incorporelles, il y a les immobilisations corporelles et il y a الرابع الاخر اللي هما les immobilisations financières. بيان اذا حنا في هذا الكور ديالنا ان شاء الله غنحاولوا نديطايو هاد الربعه ديال الانواع ديال لي زيموبيليزاسيون ونهضروا على الفرق ما بيناتهم. Bien. Alors, أول حاجة غنبدا بهم هما les immobilisations en non valeur. دابا اللي تيسمع les immobilisations en non valeur تتبادر للذهن ديالو بأنهم ما عندهمش قيمة. هذا خطأ لأن بيان سور إلا ما كانش عندهم قيمة يعني هذه هي يعني بغينا نقولوا هو المعنى المقصود. هو المعنى المقصود ان ما عندهمش قيمه ولا ما عندهمش قيمه اش غنديروا بهم حنا في لا كونطابيليتي. لان حنا في لا كونطابيليتي نخدموا بلي فالور كلار تخدموا بلي فالور. مثلا درت اشا د مارشانديز لا فالور بشحال تشرات. الا سجلت مثلا باتيمون ولا ماتيريال دو ترونسبور ولا ماتيريال انفورماتيك تنسجل القيمه لا فالور ديالو. اذا هادو كانوا اون نون فالور يعني ما عندهمش قيمه. شو معناها ما عندهمش قيمه؟ اذا القيمه ديالهم تتساوي صفر يعني ما عندهمش قيمه ولا القيمه ديالهم تتساوي صفر اش غنديروا بها في لا كونطابيليتي؟ ما عندنا ما نديروا بها. بيان اذا هنا راه ماشي هو هذا المعنى المقصود بالنون فالور. الوغ بور سا تبعوا معايا الله يرضي عليكم باش نفهموا داك المعنى ديال اون نون فالور. الوغ
l'immobilisation en non-valeur s'analyse financièrement comme un actif sans valeur. Un actif, c'est quelque chose qu'on possède. قلتو في البيلون قلنا l'actif هو الاشياء اللي تنمتلكوها mais sans valeur. Alors شنو المقصود من هاد sans valeur؟ c'est-à-dire qu'il n'a pas de valeur marchande. يعني ما عندوش واحد القيمه تجاريه. علاش ما عندوش قيمه تجاريه؟ يعني ما ممكنش اننا نبيعوه. هو هذا المقصود. en non valeur ça veut dire ما يمكنش انني ندخل منه الفلوس. ما يمكنش ندخل منه فلوس. علاش؟ لان في الاصل ما تيتباعش، ما يمكن لياش انني نبيعو. سي بيان. الوغ لان في الغالب ديال هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور تيكونوا ان انسومبل دو فري، واحد الفلوس اللي تنخسروهم بيان سور في لونتربريز، سيرتو في الديبار ديالها، سيرتو نشوفوا هادشي اون ديتاي، سيرتو في الديبار ديالها في البدايه ديال لونتربريز تنخسروهم وتناخذوا عليهم واحد الوريقات، ودوك الوريقات تيبقاو عندنا. الوغ هاد الوريقات ما يمكنش انهم يتباعوا، ولكن واش حنا حطينا فيهم الفلوس؟ وي راه عندهم اون فالور، لان راه حنايا خلصنا عليهم واحد الفلوس، واحد المونطون خلصناهم عليه وشجلناهم به، ولكن من بعد واش عندهم قيمه اللي غيجيبوها لينا بالبيع ديالهم؟ لا، ما تيتباعوش. سي بيان. الوغ غنمشيو عقلوا مزيان. الوغ les immobilisations en non valeur ça veut dire ce sont des immobilisations qui n'ont pas de valeur marchande. هذه اللي هاد الكلمه منين جات sans valeur، يعني ما عندهمش une valeur marchande، يعني ما عندهمش واحد القيمه اللي هي تجاريه. علاش؟ بالمعنى باش نفهموها سهله، انهم ما يمكن ليناش اننا نبيعهم. بيان. الوغ هنا غنجيو لو بلان كونطابل، غنمشيو le rubrique de 1, bien sûr le rubrique de 1 qui concerne les immobilisations en non valeur. شنو عندنا في هاد les immobilisations en non valeur؟ عندنا les frais préliminaires هما les frais اللي تنخسرهم في الديماراج ديال l'entreprise، les frais de constitution ملي تنجيو نديرو لا constitution ديال l'entreprise، les frais préalables au démarrage يعني les frais اللي قبل الديماراج ديال l'entreprise، les frais d'augmentation de capital هادي الا كنا باغي نديرو واحد l'augmentation ديال الكابيتال بيان سور تنمشي نخلصوا دي فري. لا مثلا كنا باغي نديرو واحد لي زوبيراسيون دو فيزيون، يعني مثلا غادي ندمجوا مع شي اونتربريز، او بيان دو سيسيون او بيان دو ترانسفورماسيون، يعني لونتربريز غتحول ولا. الوغ هنا هادو تنسجلوهم في هاد الكونط. فري دو بروسبكسيون، الا كنا درنا واحد ليتود قبل ما نبداو، لان طبيعه الحال ملي تنبغي ندير لونتربريز ديالي خصني ندير واحد الاستطلاع، واحد البروسبكسيون على واش لونتربريز ديالي ولي برودوي اللي غنبيع واش صالحين ما صالحينش لهذا المارشي اللي انا غندخل ليه. هذا تتسمى البروسبكسيون. الوغ الفلوس اللي تتخسرهم في داك البروسبكسيون تتسجلهم هنا فري دو بروسبكسيون. فري دو بوبليسيتي ديجا هضرنا عليهم. بالنسبه لينا لونتربريز الدوله تتوبليجي القانون، يعني تيوبليجي على لي زونتربريز قبل ما يديماريو انهم يديروا واحد البوبليسيتي ديال لونتربريز، ديال لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز في واحد من لي جورنو اللي هما على شيل ناسيونال. سا كلير. الوغ هذاك تتسمى فري دو بوبليسيتي اللي هي اوبليغاتوار. اوت فري بريليمينار ليسونسيال. الا شفنا هاد كما قلنا هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور الاغلبيه ديالهم كما شفنا سو سون دي فري. هاد لي فري تنخلصوهم مثلا بحال واحد مثلا بغى يمشي ياخذ عقد الازدياد ديالو، تيقول ليه التمبر، تيخلص داك التمبر ديال 2 دراهم وتياخذ داك عقد الازدياد. الوغ داك عقد الازدياد وي راه حطيتي واحد التمبر ديال 2 دراهم، ولكن داك العقد الازدياد واش غتبيعو؟ واش ممكن انك تبيعو؟ راه ما يمكنش، ما غتيتباعش. اذا بالنسبه لينا عقد الازدياد ما عندوش اون فالور مارشوند، كلير، ما عندوش واحد القيمه تجاريه لانه ما تيتباعش. الوغ هاد لونسومبل دي فري هما واحد مبلغ مالي ولا مبالغ ماليه اللي تنكونوا تنخسروها في التسجيل ملي تنكونوا باغيين نديماريو لونتربريز ديالنا، ولكن ديك الورقات اللي تناخذوها بالمقابل ديك الفلوس اللي حنا خلصناها ما تيتباعوش. الوغ بور سا تنقولوا ما عندهمش اون فالور اللي هي مارشوند. تنتمنى بانكم تكونوا فهمتوا هذا المعنى ديال نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور ماشي ما عندهمش قيمه، لا بيان سور عندهم واحد القيمه، ولكن ما عندهمش قيمه اللي هي تجاريه، كي نون با اون فالور مارشوند. سي بيان. الوغ ندخلوا دابا لي ديتاي ونشوفوا ان اكزومبل على دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. بيان. الوغ ناخذوا ليكزومبل ديالنا. اول اكزومبل لور دو سا كونستيتيسيون. الوغ كما قلنا في الغالب ديال هاد لي فري تيكونوا في الديبار ديال لونتربريز. Lors de sa constitution, le 1/4/2011, l'entreprise GF Text a engagé les frais suivants. يعني خلصات هاد les frais. شنو هما les frais؟
les droits d'enregistrement sur les apports des associés. تنعرفوا باش نديروا la constitution d'une entreprise, surtout ملي تيكونوا des associés, ça des associés يجيبوا des apports. C'est bien, des apports pour constituer le capital de l'entreprise. ولكن باش نحولوا داك لي زابور اللي تيكونوا في السميه ديال لي زاسوسيي من السميه ديالهم للسميه ديال لونتربريز، يعني خصنا نديروا واحد التسجيل، يعني باش نحولوا من هذوك لي زابور اللي جابوا من الممتلكات ديال لي زاسوسيي باش ترجع في الملكيه ديال الشركه. الوغ هنا خصنا نديروا واحد التسجيل، واحد لونجسترومون ديال هاد لي زابور. الوغ بوغ اونجستري هاد لي زابور تنخلصوا واحد bien sûr بحال نقولوا واحد لا تاكس اللي هو سكون ابل لي دروا دونجسترومون. سي بيان. الوغ اللي هما حقوق ديالك بحال نقولوا الحقوق ديال التسجيل. سي بيان. الوغ هنا في هاد الحقوق سجلنا 3700 درهم، 3700 درهم payé par chèque bancaire، خلصنا par chèque bancaire. Bien. Alors les honoraires du notaire. Alors هاد l'enregistrement شكون اللي غيتكلف به؟ شكون الشخص اللي مؤهل انه يقوم بهذه العمليه ديال التسجيل؟ الوغ الدوله عاطيه الحق لمن عاطيه الحق لي نوتير، الموثق هو اللي تيلعب هذا الدور هذا ديال التسجيل، ولا حتى المحامين راه ولاو عاطيهم هذا لو دروا. بيان. الوغ هنا تيهمنا بان الموثق لو نوتير هو اللي تيقوم بهذه العمليه. طبيعه الحال الا كان الموثق يقوم بهذه العمليه ما غيديرهاش كفابور، اذا هنا حتى هو خصك تخلصو. الوغ الخلاص اللي تنخلصوه لي نوتير تيتسمى بيان سور دي زونورير، الاتعاب، بحال القضيه ديال المحامين تيتسموا الاتعاب اللي هما لي زونورير. الوغ بيان سور خلصنا لي دروا دونجسترومون ساكلا. الوغ خلصنا بيان سور النوتير اللي غيقوم بهذه العمليه ديال لونجسترومون، اي اوسي درنا واحد ليتود دو مارشي اللي هضرت عليها اللي هي بروسبكسيون، واحد ليتود دو مارشي اللي خلصنا فيها حتى هي 26400 ولا اللي كلفتنا 26400 درهم. ودرنا لا بوبليسيتي كما قلنا اللي هي لا بوبليسيتي اللي هي اوبليغاتوار ليغال اللي تتفرضها علينا، اللي تفرضهم عليا القانون ولا الدوله. بيان. الوغ اللي هما لي فري دو بوبليسيتي اللي خلصنا فيهم 4700 درهم. الوغ خصنا نعرفوا كيفاش خصنا نديروا لونجسترومون ديال هاد لي فري اللي خلصنا. غنبداو باول حاجه اللي هما دروا دونجسترومون. الوغ هنا اللي شاف دروا دونجسترومون غيزرب فير تري اتونسيون الله يرضي عليكم، غيزرب غيمشي يسجلهم فين؟ غيمشي يسجلهم في دروا دونجسترومون اي دو تامبر في الكلاس 6. بيان سور لنا في الكلاس 6 عندنا ان كونت اللي هو دروا دونجسترومون اي دو تامبر. وي بيان سور هذا هو الكونت اللي نورمالمون تيتستعمل. مي هنا هاد لي دروا دونجسترومون علاش؟ لا كوز اللي خلاتنا اننا نخلصوهم شنو هما؟ اننا بغينا نسجلوا الكابيتال ديال لونتربريز، يعني هذا دروا دونجسترومون ديالاش؟ ديال لي زابور اللي جابهم لي زاسوسيي على وديتاش على وديت الكابيتال بور لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز. لان بيان سور لا بغيتي دير واحد تكون دير لا كونستيتيسيون ديال واحد لونتربريز ضروري خصك الكابيتال، وباش دير الكابيتال ضروري خصك دير هاد لونجسترومون ديال لي زابور اللي تيجيبهم لي زاسوسيي وتحولهم من السميه ديال لي زاسوسيي للسميه ديال لونتربريز. الوغ هنا فهمنا لوبجي من هاد الدروا دونجسترومون اللي هو لونجسترومون ديال لي زابور بور لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز. اذا هنا ولا كونستيتيسيون ديال لونتربريز شحال من مره تدار في الحياه ديال لونتربريز؟ تدار مره واحده بيان سور. الوغ مره واحده في الحياه ديال لونتربريز، اذا هادو غنخلصوهم مره واحده في الحياه ديال لونتربريز. سي بيان. الا كنا غنجددوهم تنعرفوا بان لا في جوريديك الامد ديال الحياه ديال لونتربريز القانوني هو 99 عام. اذا كنا غنجددوهم كاع، يعني نفرض اننا غنجددوهم، اذا غتكون من 99 عام ل 99 عام. اذا هنا بيان سور تنهضروا على واحد المده اللي هي طويله اللي تديباسي لنا العام. الوغ هنا ما تنهضروش على اون شارج، الوغ هنا تنهضروا على ايموبيليزاسيون. بور سا بالنسبه لنا هاد لي دروا دونجسترومون ما غاديش نمشي نسجلهم في لو كونت دو شارج اللي هو دروا دونجسترومون اي دو تامبر، ولكن غنسجلهم في لو كونت اللي هو frais de constitution. L'objet من هاد les droits d'enregistrement هو la constitution de l'entreprise. C'est bien. إذا هنا بالنسبة لنا غنسجلوهم في لو كونت اللي هو constitution les frais de constitution. هنا غنمشي نعطيكم ديريكتومون سوليوشن باش نهضروا على هاد نهضروا على l'enregistrement ديال هاد لي زوبيراسيون. بيان. الوغ هنا بيان سور هادشي فوقاش كان في لو 1 4 2011. الوغ كيما تتشوفوا هنا لو 1 4 2011 اول حاجه سجلنا لي فري دو كونستيتيسيون. اذا بالنسبه لنا هاد لي دروا دونجسترومون
سجلناهم في فري دو كونستيتيسيون وراني شرحت علاش هذا المونطون ديال 3700 درهم مزيان. الوغ لي زونورير دو نوتير لي زونورير دو نوتير الاتعاب ديال النوتير اللي غيقوم بهذه العمليه هذه. الوغ النوتير شنو غيدير؟ غيشد بيان سور هاد لي قلنا اللي هما لي زابور وغيسجلهم غيحولهم من السميه ديال لي زاسوسيي وغيردهم في السميه ديال لونتربريز اللي هو تيقوم بهذه العمليه. اذا النوتير شنو دار؟ سجل لنا الكابيتال في السميه ديال لونتربريز. اذا هنا بالنسبه لينا سي بور لا كونستيتيسيون اوسي لوبجي هنا تتبقى ديما اللي هي لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز. اذا هنا لي فري ديال النوتير هادو نورمالمون لي فري ديال النوتير ou bien les honoraires pardon les honoraires d'un notaire تنسجلوهم في ان كونت عندنا الكونت دو شارج ديالو بطبيعه الحال اللي هو honoraire كاين honoraire ou bien rémunération d'intermédiaire alors rémunération d'intermédiaire et honoraire كاين الكونت سميتو rémunération d'intermédiaire honoraire وكان سو كونت اللي هو honoraire في الكونت مع لي شارج. ولكن هنا السؤال واش هذه بالنسبه لنا شارج؟ نو. alors بالنسبه لنا هذه il concerne la constitution de l'entreprise. alors بالنسبه لنا اللي غتبقى عندنا واحد المده اللي هي طويله اذا ما عندناش الحق اننا نسجلوها مع لي شارج. اذا غندخلوها حتى هي في لي فري دو كونستيتيسيون فري دو كونستيتيسيون. اذا هنا بالنسبه لنا فري دو كونستيتيسيون غيجمع لنا هاد لي droits d'enregistrement وغيجمع لنا لي زونور دو نوتير. بيان alors les honoraires de notaire. alors هنا نرجع نهضر على droit d'enregistrement. alors les droits d'enregistrement عطاونا 3700 درهم. alors هاد 3700 درهم واش اور تاكس ولا تي تي سي؟ هنا السؤال غيكون واش اور تاكس ولا تي تي سي اللي عطاونا حداها ما عطاونا لا تي تي سي لا اور تاكس. الوغ الجواب اللي غنجاوبكم بالنسبه لنا لي دروا دونجسترومون ما داخلينش اصلا في لو شون دابليكاسيون ديال تي في ا. ساكلار اصلا ما تتابليكاش عليهم لا تي في. علاش؟ لان براسهم راهم تاكس. لان لا تي في ا شنو هي؟ سي اون تاكس. وهنا لي دروا دونجسترومون حتى هما براسهم راه واحد سو سون دي تاكس داخلين في لي زامبو اي تاكس اللي تنخلصوهم. ساكلار اذا ما يمكنليش انا نطبق ضريبه على ضريبه راه ما يمكنش ما كايناش هذه نهائيا في القانون انها تكون ضريبه على ضريبه ما كايناش. اذا هنا بالنسبه لنا هادو اصلا ما غنهضروا عليهم لا تي تي سي لا اور تاكس. سي بيان. اذا تنسجلوا المونطون ديالنا اللي هو 3700 درهم ديريكتومون. الوغ بالنسبه لي زونورير دان نوتير لي زونورير دان نوتير هنا قالوا لنا 8500 درهم اللي هي تي تي سي. شو معنى تي تي سي؟ يعني تي في ا داخله هنا. والتي في ا على لي زونور دان نوتير شحال؟ الوغ هنا راه بينتها لكم راها 10%. الوغ هنا انتبهوا معايا الله يرضي عليكم ولا شدوا ورقه وسجلوا. الوغ بالنسبه لينا لا تي في ا بالنسبه لي نوتير لي زافوكا عقلوا مزيان لي نوتير لي زافوكا لي زاديل اللي هما العدول لي زاديل. عقلوا شنو قلت بالنسبه لي نوتير لي زافوكا لي زاديل et les huissiers de justice. les huissiers de justice اللي هو تتسمى العون القضائي. alors les huissiers de justice العون القضائي. alors بالنسبه لنا هادو كلهم عليهم تي في ا ديال 10%. تي في ا دو 10%. عقلوا عليهم قلت نعاود شحال مره عاودتها لي نوتير لي زافوكا لي زاديل لي huissiers de justice. alors هادو تتكون عليهم تي في ا ديال 10% وريكيبيرابل. شحال هادي؟ تقدروا مثلا تخدموا شي كتاب قديم شحال هذه كانت 7% نون ريكوبيرابل يعني تنخلص 7% ديال الضريبه وما تنسترجعهاش. شحال هذه؟ ساكلار ما بقاتش من شحال هذه ماشي زعما كانت جديد راه جو بونس من 2007 كاع لا بقى العقل ديالي مفكر. ما هنا بالنسبه لينا ولات عليهم تي في ا لي ريكوبيرابل او لوطو ديالها اللي هو 10%. اذا هاد 8500 درهم اللي هي تي تي سي خصنا نردوها اور تاكس تنحسبوا لا تي في ا بوحديتها. اذا شنو غنشد هنا؟ غنشد 8500 اللي هي تي تي سي ونقسمها على 1.1 لان تنقسموا على 1 زائد لو طو وهنا لو طو 10%. اذا هنا نقسم على 1.1 غتعطيني 7727.27 هو هذا المونطون اللي حطيت هنا ها هو 7727.27. سي بيان. او تي في ا شحال هي هذه؟ ها هي تي في ا اللي هي 772.73. الوغ كما قلت لكم ملي تيكون عندنا لي مونطون بلي فيرغول من الاحسن باش انني ملي نجي نحسب لا تي في ديالي شنو غندير؟ غنشد المونطون اللي هو تي تي سي 8500 وغنقسم منه المونطون اور تاكس اللي حسبنا اللي هو 7727.27 غادي يخرج 772.73.
سي بيان. هذه لي تي في ا. لاحظوا هنا احتفظنا بالتي في ا بوحديتها، هي خليناها بوحديتها. اذا هنا لي فري دو كونستيتيسيون غيكون فيهم 3700 ديال لي دروا دونجسترومون، و لي فري دان نوتير اور تاكس اللي هما 7727.27 اللي غيعطينا في التوتال 11427.27. هادو لي فري دو constitution. Alors on passe maintenant pour les frais d'étude de marché, il y a prospection, ce qu'on appelle prospection. Bien. Alors on a frais de publicité, normalement la prospection تتشاف في الماركتين، تنهضروا عليها بزاف au niveau ديال الماركتين، اللي هي واحد ليتود اللي تدار بحال تنقولوا ديال الاستطلاع باش نشوفوا يعني لونتربريز ديالنا واش غادي تكون مزيانه ولا ما غاتكونش مزيانه، لي برودوي ديالنا واش غيتقبلوهم لي كونسوماتور و لو بري اللي ممكن انهم يتقبلوا. الوغ هذه تتسمى بروسبكسيون. بيان. الوغ هنا frais d'étude de marché et de prospection 26400 dirhams TTC. سي كلير. الوغ هنا بالنسبه لينا TTC خصنا نردوها اور تاكس، لان ملي تنديكلاريو لي مونطون ديالنا في او نيفو ديال الجورنال تنديكلاريوهم اور تاكس. اذا هنا 26400 TTC و تي في هنا 20% بالنسبه للبروسبكسيون 20%، اذا غنقسمها على 1.2 غتعطيني 22000. اذا هنا سجلت 22000 لان عندي واحد ليتود مارشي بروسبكسيون سجلتها في لو كونت اللي هو فري دو بروسبكسيون. سي كلير. 22000. الوغ اون باس ماتنون وخليت لا تي في ا. الوغ لا تي في ا هنا شحال تجي؟ هنا غنضربها في 0.2 ديريكتومون. علاش؟ لان ما عنديش الفواصل. 0.2 غتخرج لي 4400. ها هي سجلتها هنايا، شفتوها تي في ا ديال البروسبكسيون 4400، لان اون فان كونت غنجمع كاع لي تي في ا. بيان. الوغ اون باس ماتنون بور frais de publicité. Alors هادو les frais de publicité اللي هما يعني في لا بيريود ديال لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز اللي هما ليغال بيان سور. اذا الا كانت لا بوبليسيتي ديال لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز في هذه الحاله هذه تنستعملوا ان كونت اللي هو ديموبيليزاسيون اللي هو فري دو بوبليسيتي. فري دو بوبليسيتي وراه سابق ليا انني شرحت القضيه. الوغ بالنسبه لينا هاد لا بوبليسيتي راه ديال الكرياسيون ديال لونتربريز، ماشي باغي نديرو بوبليسيتي لي برودوي ديالنا، لا هادي ديال لا كرياسيون، بان راه تكريات واحد لونتربريز بهاد السميه في هاد الموقع هذا بهاد الكابيتال اللي تدير اللي تتمارس مثلا في هاد الدومين ساكلار، و تنديروها في واحد من لي جورنال في جورنال. سي بيان. الوغ بالنسبه لينا هذه تتسمى لا بوبليسيتي ليغال اللي تنسجلوها في الكونت اللي هو فري دو بوبليسيتي. المونطون اللي عطينا شحال؟ عطينا 4700 درهم اللي هو اور تاكس، 4700 درهم اور تاكس. اذا هنا سجلنا 4700 درهم. اذا غنحسب حتى هو لا تي في ديالو. اذا 4700 مضروبه 0.2 لان بيان سور هنا عندنا تي في ديال 20%، شحال تعطينا 940. ها هي هذه تي في ديالاش ديال لي فري دو بوبليسيتي. بيان. الوغ هنا كما غنلاحظوا بالنسبه للموين دو بايمون كلهم كانوا بار شيك بونكير. لاحظوا هنا بار شيك بونكير بار شيك بونكير بار شيك بونكير بار شيك بونكير. اذا هنا بالنسبه ليا لونسومبل ديال هاد لي زيليمون اللي خلصت ولا هاد لي فخي اللي خلصت كلهم تخلصوا بار شيك بونكير. اذا هنا ما نكتبش بونك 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 بونك، ما تندير بونك مره واحده وغنجمع لي مونطون. اذا هنا عندنا لي فخي دو كونستيتيسيون، فخي دو بروسبكسيون، فخي دو بوبليسيتي. Et bien sûr, هادو كاملين لاحظوا ان كلاس 2 2 2. اذا هنا بالنسبه لنا لي 3 ce sont des immobilisations. C'est clair. Alors pour ça, la TVA اللي غتكون عليهم شنو غتكون؟ ايتا TVA récupérable sur immobilisation، يعني لو كونت 3 4 5 5 1. alors هنا هادو بثلاثه اللي هما لا TVA اللي حسبناها على لي فري دو كونستيتيسيون غير بالنسبه لي زونورير ديال النوتير وديال البروسبكسيون ديال البوبليسيتي. هما بثلاثه هنا حطيتكم اون ديتاي. الوغ بيان سور نتوما ملي تكونوا تخدموا الجورنال ما ديروش هاد لي مونطون هكذا، ما تحطوهمش هكذا. الوغ هنا حطيتهم لكم لان هنا غير باش تفهموا، لان من بعد ملي تجي تراجع باش تعرف كيفاش حسبنا هاد لي مونطون، ولكن نتوما ما تبقاش تحطوهم في الجورنال اللي غتصايبوا، ما تبقاش تحطوا هاد لي مونطون. بيان. الوغ هنا بيان سور موين دو بايمون اللي استعملنا بونك اللي جمعنا توتال ديال هاد لي زيليمون كاملين اللي عطانا اون توتال 44240. 44240. هنا في الريفيرونس ضروري خصني يعني الجوستيفيكاسيون. الوغ بالنسبه ليا الجوستيفيكاسيون هما لي شيك ساكلار، وبالضبط ما غيكونوش لي شيك، غيكونوا لي سوش دو شيك. ديجا هضرت على لي سوش دو شيك قبل. بيان. الوغ لي سوش دو شيك هي ديك لابارتي اللي تتبقى لينا ملي تنقطعوا الشيك تتبقى لينا. الوغ بالنسبه لينا هادو هما الريفيرونس ديالنا ديال كاع لي شيك. سي بيان. الوغ لاحظوا هنا استعملنا روبريك 2 1 اللي هي
بيان سور ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هما اون نون فالور. الوغ في نظركم هاد لي فخي اللي خلصنا النوتير والبوبليسيتي اللي درنا، الوغ بيان سور كلهم هادو غيعطيونا وريقات، لان بطبيعه الحال ملي تنعطيهم فلوس غيعطينا ورقه اللي غتجوستيفي هاد لي مونطون اللي خلصنا ليهم، ولكن ديك الورقات واش ممكن انهم يتباعوا؟ بيان سور غير الا كان شي حماق غيشريهم من عندك، اما انسان بعقله راه ما غيشريهمش الوراق سي بيان. اذا ما عندهمش هذا الشيء، علاش جات داك السميه ديالهم ولا التسميه ديالهم اللي تنقولوا هادو بالنسبه لنا سو سون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. وشنو هي لا فالور اللي ما عندهمش اون فالور اللي هي مارشوند. الوغ تنتمنى بان الامور تكون واضحه بالنسبه لكم. الوغ اون باس ماتنون بوغ دوزيام اكزومبل ثاني باش نبقاو ديما في les immunisations en non-valeur. Alors, l'entreprise GFTEX a réglé le 15/4/2011 lors de l'acquisition d'un terrain. Alors, من بغاو يشريو واحد التيران، لاحظوا هنا l'objet أننا بغينا نشريو واحد التيران، نشريو أرض. Les frais suivants. Alors, لاحظوا هنا بغينا نشريو أرض، ومن بغينا نشريو أرض خلصنا دي فخي من غير الثمن ديال الأرض. Alors, الأرض بيان سور واضحة غنسجلوها في لو كونت اللي هو تيران. وغتكون عليه ايتا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. هذا الارض ما نهضروش عليها، واضحه بالنسبه لنا لونجسترومون. الوغ بالنسبه لنا لي فخي، دوك لي فخي اللي غنخلصوا، لان طبيعه الحال انت باش غتشري ارض غتشريها من واحد الشخص، سي بيان، ومن غتشريها من واحد الشخص كانت في السميه ديالو، اذا باش تحول انت من السميه ديالو للسميه ديالك الوغ ضروري هنا غدوز باش بالنوطير، لان النوطير هو اللي غيقوم بهذه العمليه ديال التسجيل والتحفيظ. الوغ هنا بالنسبه لنا ملي تيكونوا بحال هكذا دي تيران ولا شي حاجه ولا دي زيموبل ولا، الوغ هنا تيكون واحد جوج ديال لي فخي اللي تنسجلوه اللي تنخلصوهم بطبيعه الحال، اللي هما التسجيل والتحفيظ. التسجيل اللي هو لونجسترومون، والتحفيظ اللي هو لا كونسيرفاسيون، تحفيظ كونسيرفاسيون. بيان، الوغ هادشي اللي درنا في هاد لو كا. اذا باش نشريو حنا داك التيران خلصنا واحد لي فخي، سي بيان، من غير الثمن ديال الارض اللي هما لي فخي كي كونسير لي دروا، غتلاحظوهم هنا les droits d'enregistrement يعني هادو تسجيل، وكاين دو كونسيرفاسيون اللي هو تحفيظ، كونسيرفاسيون فونسيير اللي هو التحفيظ العقاري. بيان، لان هنا تنهضروا على عقار. بيان، الوغ لو مونطون ماشي ديال التيران، انا تنعاود نكرر هادو ديالاش غير ديال لونجسترومون والكونسيرفاسيون. شحال؟ 42000 درهم خلصناهم باغ شيك بونكار. بيان، اي اوسي شكون اللي غيتكلف لينا بهذه العمليه؟ غيتكلف بها النوطير. حتى النوطير عطيناه 6500 درهم تي تي سي، سي كلير، تي تي سي تو تاكس كومبريز، يعني هاد 6500 درهم داخله فيها تي في ا ديالاش ديال 10%، وتا هو عطينا ان شيك. بيان، الوغ غنشوفوا هنايا لونجسترومون اللي غنديرو. الوغ السؤال بالنسبه لينا هاد لي فخي اللي خلصنا على وديت شنو؟ باش ناخذوا ان تيران، وحنا بالنسبه لينا تيران شنو هو؟ بالنسبه لنا سي اون ايموبيليزاسيون، يعني داخله في لي زيموبيليزاسيون، لان انت من غتاخذ ارض راه غتجلس عندك واحد المده اللي هي المده اللي هي طويله. الوغ بالنسبه لنا هنا هاد لي فخي خلصناهم باش ناخذوا بوغ اكيغير اون ايموبيليزاسيون، سي بيان. اذا هنا لا كنتي باش نهضروا دون مانيير جينيرال، الا كنتي غتشري واحد ليموبيليزاسيون ومن غير الثمن ديال ليموبيليزاسيون غتخلص دي فخي، فين غتسجل داك لي فخي؟ غتسجلهم في لو كونت اللي هو frais, le compte est 2121 frais d'acquisition des immobilisations. Il y a des frais qui sont pour acquérir, pour l'acquisition des immobilisations. Bien. Alors, je vais les frais qui sont là. Nous avons 42000 dirhams. اللي هما droits d'enregistrement et de conservation. هنا ما نهضروش على التي في ا، لكن كما قلنا اللي هادو براسهم سو سون دي زامبو اي تاكس، اللي داخلين في لي زامبو اي تاكس. اذا ما يمكنش تكون دي زامبو على لي زامبو ولا دي تاكس على لي تاكس. اذا هنا غناخذوا 42000 درهم، ولكن بالنسبه لي زونور ديال النوتير بيسكو هنا عطاهم لينا تي تي سي، اذا غنردوهم بعداك اور تاكس، لان تي في خصها ديما انها ديكلارا بوحديتها، تسجل بوحديتها. اذا هنا غنشدوا 6500 درهم باينه وغنقسموها على 1.1، سي بيان 1.1، لان لو طو ديال تي في هنا 10%، لان قلنا بالنسبه لنا هنا عندنا نوتير. بيان، اذا هنا 42000 زائد 5909.09 اللي هو المونطون ديال النوتير اور تاكس عطانا 44909.9. باردون، هنا درت نقطه شونجيها لتا فاصله باش تبقى فاصله بحال الفواصل. بيان، فاصله 0.9. اي بيان سور هنا عندنا ايتا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون على بديت النوتير، لان هنا بالنسبه ليا النوتير
دخلناه في لي فري داكيزيسيون، اذا داك الفري ولات بالنسبه لينا ايموبيليزاسيون، اذا طبقنا عليها ايتا تي في ريكوبيرابسيون ايموبيليزاسيون بشحال ب 590.91 اللي هو التي في. بيان سور شدينا المونطون هذا تي تي سي اللي هو 6500 ونقصنا منه 5909.09 اللي هو الاور تاكس، بقات لنا لا تي في 590.91. اذا اون توتال هادشي كامل خلصنا باغ دو شيك، يعني غيكون عندنا هنا موين دو بيمون اللي هو بنك، اذا هنا 48500 اللي هو توتال باي باغ شيك بونكار. اذا هنا في هذه الحاله حطينا في الريفيرونس ديالنا يعني النيميرو ديال لي شيك ديالنا هنا باش نبقاو هما بالنسبه لينا الريفيرونس ديالها. الوغ بالنسبه للكونت بونك اللي هو 5141 5141 نيميرو دو كونت بالنسبه لا بنك.